كوتش أنغام الطلب اتأخر بالتجهيز ومش عارفة شو أعمل. عزيزتي، لما يتأخر الطلب بالتجهيز معنى هذا الحكي إنه في قطعة أنت طالبتيها مش موجودة بالمستودع. فشو اللي بيصير؟ اللي بيصير إنه بيأخروا الطلبية زيادة وقت بالتجهيز لبين ما هاي القطعة تتوفر بالمستودع، يعني بيجيبوا القطعة من المصنع للمستودع. أوكي؟ أوكي، هلأ في بعض الأحيان ممكن ما يقدروا يوفروها من المصنع للمستودع، فللأسف رح يشحنوا طلبك بدون هاي القطعة. بس ما تخافي، رح يرجعوا لك سعرها على المحفظة، محفظة شي إن، أو على بطاقة الفيزا اللي دفعتي منها بعد عدة أيام. بس إذا كنتي أنت مستعجلة على الطلبية، ضروري تشيكي على الطلبية اللي طالعة، تشوفي المنتجات اللي موجودين فيها. أوكي، ببين لك عند كل منتج إنه هل التأخير بسبب هذا المنتج أو لا، ببين لك إنه غير متوفر، ببين لك استبدال أو إلغاء وهكذا. أوكي. أوكي، فإذا أنت مثلا هاي كانت طلبية عيد وأنت مستعجلة بدك تستلميها أسرع، ففيك تضحي بهذا المنتج وما تستني وقت، بس بتكبسي على زر إلغاء جنب المنتج وفورا بيشحنوا لك الطلب وبيبعتوا لك إياه بوقت أسرع. وإذا حابة تكتشفي أسرار أكتر عن شي إن، اشتركي بقناتي لأنه بعطيكي معلومات كتير كتير مفيدة ما رح تلاقيها ولا بأي مكان. وإذا حابة تزيدي خصم الكوبون وتقللي الضريبة على حالك، ما عليكي إلا تشوفي الدورة اللي جهزتلك إياها موجودة بقناتي، بس بكبسة زر هون تحت اسم قناتي على المثلث وبتروحي على الدورة مباشرة.